تلسكوب جيمس ويب. تخيل هذا التلسكوب عنده حساب على الانستغرام وكل يومين والثالث ناشر له صور. العالم بأكمله ينخبص بهاي الصور وتشوف الناس كلها جاي تشارك إلا أنت. تحس إنه أنت الشخص الوحيد اللي بهذا الكوكب اللي ما مستفاد من اللي جاي يسوي جيمس ويب. ممكن الفائدة الوحيدة اللي تاخذها من جيمس ويب هي إنه الصور اللي ينزلها جيمس ويب تقدر تخليها خلفية لموبايلك فقط. تحس إنه أكو تهويل كلش عظيم على هاي الصور اللي جاي ينزلها جيمس ويب. بس تعال خليني أسولف لك شنو سالفته. بعيدا عن إنه جيمس ويب هو أفخم شيء اخترع البشر، هذا الجهاز نقدر نتطارح بيه ويا الفضائيين ونصور الكواكب الأبعد. ياهل يصور أبعد كوكب فراح ننتصر عليهم بلا شك. تلسكوب جبار جدا، عدسة مالته أكبر عدسة موجودة بالفضاء حاليا وهواي ميزات إله، بس أكو خدمات يقدمها هذا التلسكوب مهمة جدا لبقاء البشرية. أولها احنا محتاجين نعرف اللي جاي يصير داير ما دايرنا. احنا ككائنات عايشين على هذا الكوكب محتاجين نعرف الكواكب اللي داير ما دايرنا شنو سالفتها، شنو الحياة الموجودة عليها، من اللي ممكن نسافر له باكر عقبه، من اللي قريب من عندنا، من اللي بعيد من عندنا، من اللي ممكن باكر عقبه يضرب كوكب الارض حتى نتصدى له. وهذا اللي شفناه اخر فترة، وكالة ناسا قدرت تحرف كويكب عن مساره كخطوة اولى للدفاع عن كوكب الارض. فلولا معرفتنا بهاي الكويكبات ما كان خطينا هاي الخطوة ابدا. جيمس ويب أيضا يساعدنا بالبحث عن وجود دلائل على حياة على كوكب الأرض. جيمس ويب عنده القدرة على اختراق الغلاف الجوي للكواكب الثانية ومعرفة طبيعتها، وهذا كلش يساعدنا أن نعرف هاي الكواكب صالحة للحياة الآن أو مستقبلا مثل كوكب المريخ. فحتى نعرفها، لأن نعرف أنه كوكب الأرض كوكب مستنزف يعاني من احتباس حراري وكوارث لا تعد ولا تحصى. فلا تستغرب إذا إجا يوم من الأيام أن يكون مغادرة كوكب الأرض أمر جدا ضروري للحفاظ على البشرية. فجيمس ويب يعتبر خطوتنا الأولى لمعرفة إذا كانت أكو حياة على كوكب ثاني أو لا.